السلام عليكم في فيديو جديد معايا. اليوم غادي نخدموا هاد الفرفاره ديال الموتور الخارجي ديال واحد ياماها. ديجا راه عندنا، راه كاع مضروبه. المهم انا نخدم هادي حيت باقي نقيو. هادي محال نخدمها، هادي بحال والو نديمونديها جديده ان شاء الله. انا غادي نخدم هادي باقي نقيا. المهم غير خصها تحك هنايا، تنيطوايي هنا مزيان، ونعاودو نخدمو بها ان شاء الله هاد العام هذا، حيت باقا مزيانه. ماشي ضروري نبدلوها ولا نشريو شي وحده جديده. المهم حنا غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموها، كيفاش غادي نحكوها، كيفاش غادي نديروا لها امبريماسيون، وكيفاش غادي نصبغوها. المهم الماتريال اللي غادي نخدموا به هو هذا. كيف ما قلت لكم في فيديوهات سابقين، هاد الاسيتونه ضروري اوبليجي. هاد الاسيتونه نخدموا بها حيت اللي تحيد لينا الوسخ، وتتحيد لينا هذوك لي طاش اللي تيبقاو، وتتحيد لينا هذوك لي كراس اللي تيبقاو. اذا ضروري نخدموا بها. نشوفوا واش تقرب تشوفوها وتشوفوها مزيان. فوالا هي هذه اللي خصنا نخدموا بها. تنحيدو بها لي كراس، تنحيدو بها ديك الغبره، داك الوسخ اللي تيبقى باش الصباغه تشد مزيان. هذه فيها برودوي كيميك تيحيد كاع ديك لي كراس، كاع داكشي اللي تكون باقي لاصق تيحيدو. كيف ما قلت لكم الماتريال اللي غادي نخدموا به هو هذا. عندنا اسيتونه، طرابو يكون نقي. غادي منين نكملوا نحكوا نيطواياج ونخدموا الخدمه ديالنا وصافي ونحكوها مزيان، نديروا ليها سميتو، نديروا لها امبريمو. حيت هذه خاصها امبريمو باش تلصق. تدير واحد ليمبريماسيون هي اللي تتلصق هنايا. تنديروها هي الاولى. عاده تنصبغوا باش الصباغه تشد، لان هذا الماتريال هذا الومنيوم. هذا الماتريال هذا الا ما ضربتيش ليه لامبريماسيون الا ما ضربتيش ليه لامبريماسيون هي الاولى، راه الصباغه ما غاديش تشد فيه، دغيا غيمشي لكم الصباغه. شوف لاحظتوا، كنتو تلاحظوا هنايا بلاتي انا ندير معكم واحد التجربه. الا كنتو تلاحظوا هنايا، شوف الصباغه هنايا كيبدا تطير. واخا دوريجين هاد الصباغه هادي طارت، ولكن هادي طارت بالملحه ديال البحر، وديجا لان عندها مده بزاف. حنا هادشي كاع غادي نيطواييه، حنا هادشي كاع غادي نخدموه ان شاء الله، نخليوها نقيه مزيانه، ونعاودو نديرو لها داك نديرو لها ديك ريستوراسيون ديال الفابريكا. نعاودو نحكو، نعاودو نديرو امبريماسيون، نعاودو نديرو الصباغه ونشوفوها في الاخر، نشوفو النتيجه في الاخر كيف غادي تكون. المهم الماتريال عندنا امبريماسيون، عندنا صباغه بيضاء سبيسيال تاع الفرفارات ديال الموتور الخارجي ديال البحر. و هذه هي اللي تنخدم بها ديما، هذه هي اللي قلت لكم. الحاجه الوحيده الماكينه اللي عجبتني وتنصحكم بها، على تتباع في الليدر هنا في الصبليون، تتباع في الليدر رخيصه ماشي بزاف، ما غالياش بزاف. هذه تدير الباتري ديالها هي اللي شويه غاليه، تدير 30 اورو، تدير 30 اورو، والماكينه تدير شي 30 اورو اخرى. اذا الباتري زوينه بالماكينه تقدر تطلع لكم ديك 60 اورو، ديك 60 600 درهم مغربيه. ولكن احسن ماكينه عندي، وديجا راه عندي ماتريال هنايا وعندي ماكينات هنا غاليين بزاف، بريميا مارك. ما نقدرش نقول لكم الماركات هنا حيت انا ما تنبروموسيوني حتى شي ماركه. هذه هي الماكينه اللي صدقت ليا مزيان. المهم هذه هي اللي خدمت بها، هذه هي اللي حكيت بها البطواش في الفيديوهات السابقين. عندني ديجا كنت درت فيديوهات، ديجا راكم شفتوني تنحك بهذه الماكينه هذه. وزعما هذه الماكينه هذه والله العظيم راني فرحان بها بزاف، لان ما خيبنيش الله في هذه الماكينه هذه. احسن حاجه شريتهم وندمتش عليها هي هذه. وعندي هنايا ماتريال بزاف، راه عندي ماتريال هنا بزاف، عندي ماتريال في اي بلاصه، عندي ممكن عندي لي بريمير مارك، ولكن هذه هي اللي عجبتني فيهم كاملين. الوغ قلنا خاصنا واحد نيطواييو، نحكو، نقيو، نحيدو كاع ديك الصباغه اللي مقشره، ندوزو دوماه، وعاده نبداو في بعد حتى نيطواييو. من نحكو واحد نحكو مزيان، نيطوايو كلشي، نخليو كلشي مزيان محكوك. جوج ندوزو للاسيتونه. ثلاثه نخدمو الكوفلور، نديرو الكوفلور، نحيدو ديك الغبره وداكشي اللي غادي يبقى، دوك لي طاش اللي غادي يبقاو. ومن بعد عاده ندوزو الاسيتونه وندوزو للطرابو. منين ندوزو للطرابو واسيتونه نيطوايو كلشي مزيان، يكون عندنا سوبرفيسي تكون عندنا نقيه مزيانه ومنيطوايه. عاد ديك الساعه ندوزو لامبريماسيون، من الامبريماسيون ندوزو للبينتورا، ندوزو للصباغه. اوكي اجي نبداو. هادي قلنا ما نخدموهاش، غادي نخدمو هادي اللي عندنا هنايا. اجي نقولو بسم الله، بقاو معايا ونشوفوا النتيجه كيفاش غادي تكون ان شاء الله في الاخر. انا هنايا دير هاد الطرابو هذا، حيت هذا الومنيوم ميمكنش نزير عليه، الا زيرت عليه بزاف غادي يبقى مطبوع، غادي تطبع، تقدر تطبع، يقدر ديفورما،
يقدر يتشقق. اذا حاولوا ديما شي طرابوغليط يكون بحال هكا وما تزيروش بزاف، غير السنان ديال هاد سميتو، غير السنان ديال هذا ما عرفتش تقولوا ليه، تنقولوا ليه في السبانيونيه كاطو، غير السنان ديال هاد الكاطو هذا ما يبقاش ماركي في الالومنيوم. نحاولوا نزوروا غير شويه، ما تزيروش بزاف، واجي نبداو. يلا بسم الله. اجيو دابا نشوفوا الجهه الاخرى. المهم هنايا راه بقات مزيان، من بعد نيطوايوها ندوزو عليها شويه بالليد، حتى ندوزو البلايص اللي موصلش لهم الماكينه، ضروري البلايص اللي موصلش لهم الماكينه ضروري نضربوهم بالليد. ها الجهه الاخرى كيفاش دايره، حنا غنشوفوا النتيجه ديال الجهه الاخرى كيفاش غتولي. كيف ما قلت لكم حاولوا ما تزيروش بزاف، راه تقدر ترتق، تقدر ديفورميو الالومنيوم. بسم الله. اذا راني تنحك غير بالبي 180، راه ما تنحكش بشي وحده اللي حرشه بزاف، هذه غير باش ندير فينيسيون، حيت ما ضروري ماشي خصني نحكها نحيد لها نيت، نحيد لها حتى الصباغه الاوريجينال، نحاول نضرب فوق الصباغه، ولكن خصني ضروري نحك باش الصباغه، باش الامبريماسيون تشد في الصباغه والصباغه تشد في الامبريماسيون. حيت الالومنيوم ضروري نطرى لنا هذا المشكل هذا. كي تتوشي في الالومنيوم تتوشي بشي قن تيكون ماضي، تيكون يذبح، تمشي لك هاد البابي ديال الحكان. المهم هذا نخليوه باش نخدمو به بالليد، ديجا كنا باغيين واحد باش نحكو به بالليد، نمشيو نديرو واحد اخر جديد. نديرو واحد جديد ونكملو الحكان ديالنا. المهم ها هو عندنا واحد هنايا جديد غنديروه، كيف ما قلت لكم راني خدام غير بالبي 180، راني ما خدامش بشي واحد حرج بزاف. نعاودو نركبو البابي ديالنا على بركة الله.
المهم هاهي كي ولات شوفوا كيفاش السيستم ولا هنايا. هادي حنا خدمنا عليها حكينا هنا شويه. المهم هادو مبقاوش يذبحو ولاو مزيانين. هادو تما مبقاوش يذبحو خاصهم واحد شويه خاصهم يدوزو بالليد. المهم ندوزو بالليد كيف ما قلت لكم نحكو بالليد ندخلو كاع البلايص اللي ما وصلش لهم الماكينه نحاولو نحكو بالليد نحاولو نحكو كاع البلايص اللي ما توصلش لهم الماكينه البلايص اللي تيذبحو البلايص اللي باقيين ما تحكوش نيطواييو ونصبغو. غندير بوز الفيديو باش ما نطولش عليكم كنبريباريها في الحكان كنكملها نعاود نكملو الفيديو ونقول لكم شنو هي النتيجه الاخيره. السلام عليكم. صافي حنا كملناها حنا حكيناها حنا نيطواييناها هنايا نيطوايينا هنا مزيان. قبل ما نصبو خصنا نغطيو هاد البلايص هادو مزيان بلاصه ترانسميسيون ما خصناش ندخلو لها صباغه ما ندخلو لها والو. من بعد نركبوها ضروري خصنا نديرو الكراس ضروري خصنا نديرو الكراس ديال الترانسميسيون ولا كانت ديال البحر ولا كانت كراس ديال البحر احسن من كراس عاديه. قلنا نديرو لاكريس ملي نبغيو ندخلو ترانسميسيون في الموتور. دابا هادي حتى نخدموها هي الاولى حتى نصبغوها حتى نبريباريوها عاد ديك الساعه ندوزو للمرحله ديال لاكريس. سمحوا لي الا خلطت عليكم. المهم هاي حكيناها احنا ضربنا لها كاع دوك البلايص اللي تكسرين احنا حكينا لها اللور ديالها القدام ديالها الجناح ديالها. المهم هاي الفلفله ولات عندنا ناضيه. دابا ندوزو للمرحله ديال النيطواياج كما قلت لكم اسيتونا ويكون شي طرابو عندكم نقي باش نابليكو به مزيان. باش نيطوايو مزيان باش تبقى نقيه. ها هي ديك البارتيه صافي هي اللي غادي نديرو هنايا. ها هي كملناها في السبيغ ها هي صبغناها شوف تبارك الله كي جات. ها هي الصباغه ديالها مصبوغه كامله درنا لها هاد اللعيبه هادي باش نقدروا نشدوها هكا وندوروها ونصبغوها. ها هي صبغات احنا غنمونطيوها دابا في بلاصتها ونديو اليوم في العشيه ان شاء الله نديو الباطو ديالنا نلوحوه في البحر. ها هو هذا هو اللي كنا خدمنا فيه الاول اللي حكيناه. ها هو تبارك الله درنا ليه السميه ديالو درنا ليه الماتريكيل ديالو. ها هو سالينا الحمد لله. باقي لينا هذا خوه هذا صافي راه قررنا نساليوه في الخدمه. ايوا صافي شكرا على المتابعه. اللي عجبو المحتوى اللي عجبو الفيديو اللي مهتم يدير لايك ويتابعني على القناه ونتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو هذا في هذا ريستوراسيون ديال لي باطو. هذه هي الخدمه ديالنا ديجا كنت قلت لكم هذه هي الخدمه ديالي تنكري باطوات والبريباراسيون والريستوراسيون تنديرهم انا هوايه الحمد لله كتعجبني نديرها. واللي عنده شي اسئله ولا عنده شي سؤال ولا شي ملاحظه ما ينساش يكتب لنا شي كومونتير. شكرا بسلامه.